يا منزل البركات يا حل المشكلات يا ولي الحسنات يا حل المشكلات يا جامع الشتات يا حل المشكلات يا مقيل العثرات يا حل المشكلات يا رافع الدرجات يا حل المشكلات يا راحم العبرات يا حل المشكلات يا كاشف الكربات يا حل المشكلات يا سامع الأصوات يا حل المشكلات يا قاضي الحاجات يا حل المشكلات يا مجيب الدعوات يا حل المشكلات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني يا الله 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 يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رازق الطفل الصغير يا